مساء الخير، اهلا وسهلا بكم متابعي المصري اليوم. معاكم يسر البدري من داخل مركز الاصلاح والتاهيل بمدينه بدر. احنا لسه موجودين في المركز الطبي بمركز الاصلاح والتاهيل في مدينه بدر، المركز اللي شهد وزير الداخليه النهارده فيه التشغيل التجريبي لمركز الاصلاح والتاهيل، وده هيكون فيه 3 مراكز فرعيه. احنا موجودين دلوقتي قدام مركز علاج الادمان والمشوره، والمشوره دي خاصه بالمصابين بمرض الايدز. خلينا نشوف جوه، نخش ونشوف القصة اللي موجودة فيما يتعلق بغرفة المشورة. المختفية بسبب الوصف من التمييز لمرضى الايدز تحديدا. احنا لما بصينا لاخر دراسات لقينا ان نسبة المصابين بالفيروسات معظمهم، نسبة كبيرة منهم بيكونوا من متعاطي المواد المخدرة. فعشان كده جت الفكرة ان احنا نربط المركزين مع بعض. الأول احنا بنقدم للنزلاء بدون تمييز الأعراض بتاعت الأمراض المعدية، طرق انتقالها، يعني بقوله بتتنقل ازاي، عن طريق الحقن. طب انت كنت بتمارس السلوكيات دي قبل كده ولا لا؟ والمفروض ان هو طوعيا يطلب التحليل. يعني هي الفكرة من المشروع ان هو طوعيا يقول لي انا عايز احلل، انا عملت كذا وكذا وكذا وانا شاكك في نفسي، فانا عايز اوصل للتحليل. لسبب ان هو لو انا فرضت عليه التحليل واكتشف ان هو مصاب، ممكن ما يلتزمش بالعلاج، وغالبا العلاج هيبقى مدى الحياه. فلازم يكون هو من جواه هو شاكك، هو عايز يتعالج. فهي دي الفكره بتاعت مركز الفحص يعني مركز المشوره والفحص الطوعي. هو التحليل ده مش من ضمن الاجراءات الصحيه المشروع بتاع المركز المشورة ان هو لازم يبقى التحليل طوعي، هو اللي يطلب التحليل. انا مش هفرضه عليه، لان ببساطه انا زي ما قلت لحضرتك لو انا فرضت عليه التحليل واكتشف ان هو مصاب، ممكن ما يلتزمش بالعلاج، وفي الاخر مش يعني الامراض العاديه وليس الادمان وما شابه. يعني التحليل للاكتشاف. انا بس عايز افصل بين حاجتين. في تحليل انا ممكن اجبره عليه لان انا خايف على حياته. انا شايف مثلا ان هو عنده مرض وات ايفر الايدز او الهيباتايتس. بالظبط يعني. بس هو المينلي حياته هو شخصيا الاول، هو في مراحل متاخره ولازم، يعني انا شكيت في اعراض، لكن الهدف من المركز هنا توعوي. انا بقول لك السلوكيات 1 2 3 قد تؤدي للاصابه، وهو يطلب التحليل، وبالتالي نكمل في موضوع العلاج بالتعاون مع وزاره الصحه طبعا. متشكرين جدا يا فندم. العفو يا فندم، نورتونا. هل المركز يا فندم ده حديث هنا في مراكز الاصلاح ولا التاهيل، ولا موجود في كافه السجون قبل كده؟ حضرتك ده المركز الثاني اللي افتتح بعد المركز وادي النطرون. تمام. سبقوا قبل كده 7 مراكز للمشورة والفحص الطوعي في 7 مراكز تأهيل مختلفة. في 7 مراكز تأهيل مختلفة. يعني ده الرقم 9. بتقدموا النصايح والإرشادات لكافة النزلاء. بالظبط، بنعرفه بالأمراض المعدية، بنديله توعية ازاي يحمي نفسه ويحمي الآخرين. وهو لو طلب التحليل بيعمل التحليل، لو في إيجابي بنوفر له العلاج، لو سلبي خلاص يبقى هو اطمن على نفسه. بعض القنوات المغرضه والات الحرب الاعلاميه الغربيه بتحاول تشوه كل صوره بناء داخل الدوله المصريه. احنا موجودين النهارده في صرح طبي عظيم جوه وزاره الداخليه، ما نقدرش نقول ان هو مستشفى، ولكن نقدر نقول ان هو مستشفى في شكل فندقي. انتوا كاطباء موجودين في مراكز جديده لمراكز علاج الادمان والمشوره، ازاي بتردوا على هذه الشائعات؟ اولا اقول لحضرتك ان الكوادر البشريه اللي موجوده هي اللي موجوده من سنين. تمام. يعني هو احنا نفس الاطباء، هو بس اللي فرق معانا الامكانيات. تمام. يعني مؤخرا يعني بفضل توجيهات السيد الرئيس الدعم المادي بقى اكبر، فبالتالي الامكانيات بتاعتنا هتبقى اكبر. لكن هو نفس الكادر الطبي، نفس الخدمه الطبيه اللي احنا بنقدمها من سنين هي اللي بنستمر نقدمها لحد دلوقتي. طب في حاله اكتشاف واحد مريض بالايدز، انتوا بتقدموا له الخدمه ازاي؟ طبعا بالتعاون مع وزاره الصحه، بالظبط كده بنوفر له العلاج. تمام. شكرا لك. العفو يا فندم، نورت. مستمرين يا فندم مع حضراتكم في تغطيه داخل غرفه المشوره ومركز علاج الادمان الخاص بوزاره الداخليه، وده الزياره الخاصه بالوفد الاعلامي زي حضرتك، والجلسات اللي هي موجوده والجلسات الفرديه، وكمان احنا قدام المشورة والفحص التوعوي اهو
أوضة وفيها مجموعة من المقاعد، بنقول لك بعض النصايح اللي موجودة. هيتنقل لك عن طريق كذا وعن طريق كذا زي ما انتم شايفين. دي غرفة المشورة اللي خاصة بمركز علاج الإدمان، والمشورة داخل مركز الإصلاح والتأهيل بمدينة بدر، وده المركز الثاني اللي تم إنشاؤه بقرار من وزير الداخلية ضمن 3 مراكز فرعية خاصة بالمشورة. وشايفين ده مكان الجلسات الفردية، ودي غرفة المشورة، وده المعمل، وده العيادة، وده العيادة العصبية والنفسية، والعيادة رقم 2. وشايفين التجهيزات وشايفين الإجراءات اللي هم وزارة الداخلية بتاخدها لحماية النزلاء وتوعية النزلاء بإزاي علاج الإدمان، وكمان لو في حالات أصيبت بالإيدز نتيجة لممارسات خاطئة بيتم توجيه النصح والإرشاد ليها وتقديم العلاج بالتنسيق مع وزارة الداخلية ضمن المركز الثاني الخاص بوزارة الداخلية. ده مركز الإصلاح والتأهيل في وزارة الداخلية. حاجة مهمة كمان، العلاج الطبيعي بيحمي المريض من كح الفراش، لأن المريض الشلل الرباعي بالذات ممكن يحصل له كح، فدي طبعا بتهدي، فده بيتعمل على مدار يوم 6 أو 7 مرات طول فترة احتجازه في المستشفى. غير ان كل الغرف مجهزه بالنظام الاستدعائي الآلي للطاقم الطبي. شكرا. دي شايفين الأجهزة والرعاية، شايفين الأسرة الخاصة بالمركز، شايفين الجولة اللي موجودة داخل المركز الطبي بمركز الإصلاح والتأهيل في مدينة بدر، تاني مركز من المراكز اللي بتنشأ بقرار من وزير الداخلية لإنشاء 3 سجون فرعية هتكون بتخدم المحكوم عليهم أصحاب المدد القصيرة، وهيتم تأهيلهم داخل المركز ده في ورش هنشوفها بعد شوية، وبتقديم الرعاية الطبية ليهم في المكان اللي احنا بنعرضه لحضراتكم ده. المكان ده مكان لتقديم الرعاية الطبية لكل النزلاء اللي موجودين في منطقة الإصلاح والتأهيل بمدينة بدر. ده المركز الثاني زي ما بقول لحضراتكم بعد مركز وادي النطرون. المركز والخدمات الطبية دي بيتقدمها لكل النزلاء، ودي برضو وحدة الغسيل الكلوي الخاصة بالوحدة الطبية. وبكده خلصت جولتنا في وحدة غرفة المشورة وعلاج الإدمان، وهنكون مع حضراتكم في تغطيات إخبارية أخرى.